ترى هذاني واللي يتحداني وين الابد وينه، لا انا ولا اللي مسمى جمهوره سامعينك. كف كفك وفك الفك، واجهني بكل اللي عندك، لا تصطك توقف بمحلك، لو رجال فيني احتك. اترك شغل البيسي بالبيبي، لا تظل طفل ورعن، عندك ما يقطع واجهني ويكفنك بس تتمحن. كل من ناصرك وآزرك بكف اليد انعد، عن جد انك اثبتت لي بعدك طفل بالمهد. لك انا بصرخه مني عارف راح تشوف لي تحتك ترتبك، كانك شايف ساوي تصير ضحية نفسك، والخلاصة راح يصيبك عنان. فيك افكار اطبق ما خطرت في بال، جيمس وان بلا هوان، هذا زمان زمني وانتو لسوي زعام. لسه حروفكم دوب انسام واحنا عاصفة كلام، لسه بنستعرض واستعراضنا قم عليه كل حد. بس فهموني وش بتسووا لو يقلب الامر جد؟ ها راجع اضرب القوافي كالرصاص فيكم اسدد، طلق لساني حي قاتل ما مجبور لكم اهدد. كم من رابر ورا رابر سبني ومالي قارت، كم من عاهر شفت اختفى بيوم اني فيهم انهد. صالي للسيوف صارم يرتفع جدل الحديد، قالوا ما غير اسلوبي لاني ما جيت التقليد. نكيماوي مبيد والساحه فيها سرطان، زرعه الاولى للتنبيه اخشوا ثورة البركان. خذف حمم من اوزان لو ان الاوان الان انام دي للرسالة، ما محتاج لقب فنان، ما محتاج معجبات، ما محتاج كاميرات. كم عني ب MP3، ما محتاج فيديو كليبات. الاستوديو اللي يسجل لك ما مرة ضبط اسلوبك، ولا شاعر اللي يكتب لك كان هو سبب عيوبك. تحت دفتر الخليج والقى بياض التاريخ. الساحة عبارة عن فضايح، ما حاجة نخفي سرنا العام. لو كنت ما تدري تسري، لو امر سر وجودي يسبب كآبه، يسبب اخبار من السر. اطبق ما ابغى مشي مريض، سميني سر الدمع يخر من افواه اعدائي، كني دعاية ضرمه شفه شر من شري، لانه شري جسد شر. احذر لا تسمع هزيري، احذر يلا يقول يلا، احذر لا تسمع هزيري قد تلتهب اذنيك. ظهري جف ما ظلت نقطة من قد ما بختك بنيك، وانا بمكاني بطلق سلاح MK77 كلمة قنابل نووية تلحقك لو رحت للصين بقلب شكلك مثلهم. بعد هطلق فسفور الابيض بشوه جسمك كله وصربك كل مجال لا يعرض.